اللي على الباب قال لك هادشي مطلي بالذهب. اي يا سيدي، هادشي مطلي بالذهب. ما بقيتش قادرة نهضر، الاشارات. دابا هادوك هما les chambres. شفتوا هادو كاملين les chambres كيطلعوا هاد الجهه، كيطلعوا على البحر. هادو كاينين بزاف هنايا، واعرين واعرين. Nice. سلام سلام، اليوم مع فيديو جديد. المهم انتم كتسراو معايا دبي. كما شفتوا دبي غزاله غزاله، داكشي شفتو البارح روعه. المهم ما نطولش عليكم، حنا شادين الطريق دابا باش نمشيو لبرج العرب. كما شفتوا البارح جينا بلا réservation، ما كانش يمكننا ندخلو. اليوم ريزيرفينا وحنا غادي نكتشفوا. يلا معنا. شوفوا الحديد كيفاش داير، شوف داكشي خطير خطير. يلا نتسمو شوية ندخلو نشوفو البرج. voilà حنا دابا غادي نركبو هنايا، غيضرب بينا دوره بعدا tour عاد ندخلو. يلا معنا. شوفوا معايا الطوموبيلات classe هنا، vraiment classe. Oh, c'est magnifique. شوفوا الإطلالة شحال واعر هنايا مع البحر، كيبان بحال شي جزيرة. واعر واعر واعر، شوفوا خطير. You're standing for the Jumeirah Beach. Jumeirah Beach. جميرة Beach. دابا غندورو جميرة Beach نشوفوها حتى هي. هادشي راه واعر، داير بحال شي جزيرة، خطيرة خطيرة. Okay. Nice. Very nice here. برج عرفتي والله كنحس براسي بحال شي جزيرة، واعرة هاد البلاصة. سميتها الجميرة ياك؟ Jumeirah Beach, yes. جميرة Beach. سول فين النخيل؟ تيهضروا ب l'anglais، تنقولوا سولو سولو النخيل ماشي هنايا. النخيل. يا داك اللي كاين بزاف في les hôtels. Juste derrière. كاين اللور. عرفتي راه مباشرة شي حاجة، والله شي حاجة واو واو واو. الله، الناس مصيفين مثلا عندهم الصيف. Water park, so. Water park? Yeah. Family. Ah, it's here, yes. Family. It's good, yeah. This is Jumeirah Beach. Ah, Jumeirah Beach, yeah. This is for the back of the beach. Okay, Jumeirah Beach, Jumeirah, yeah. Yes. دابا ضرب بينا دورة هنايا في ال beach. دابا مازال ما عرفتش واش يضرب بينا دورة هنايا عاد باش ندخلو للوطيل. صراحة هاد الشهر العسل واعر انا في دبي. كنمشيو شي بلاصة تيقولوا شغل العاد مازال ما سالاش. في الاخر بقاو نكرطو ديك القرعة ديال العز كلها. حنا ضاحكين وصافي. المهم باش على فكرة حنا كندوزو شهر العسل قبل ما نديرو العرسه، مازال ما درناش ال mariage. المهم حنا كنديرو شهر العسل قبل العرس. فاحسن تسناو معايا حتى نديرو فيديو حدا ديال العرس ديالنا ان شاء الله يا Now we can go to the another hotel, sir. حنا نزلنا هنايا للبحر شوية نشوفوه. هنايا plage privée. ها هو البرج. هادي la plage واعر، حق الله خطير خطير. كنحس براسي vraiment بحال شي جزيره. هنا كيركبوا في ال jet ski. الا بغيتي تاخذ فوتو تياخذوا فوتو هنايا، فاش تدخلوا ال jet ski تجي la photo زوينة en face. تنرجعو نعومو هنايا. يلا نكملوا الدورة ديالنا، السيد كيتسنانا. حنا غادي نكملوا الدورة ديالنا دابا، ندخلوا l'hôtel. هذا اوتيل واحد اخر ولا les appartements؟ اوتيل سلام. اذا انت هذا الاوتيل هذا كيبان زوين، يعني حيت تيطلع على البرج، تيطلع على البحر بعدا البرج العرب. حتى هو غادي يكون غالي quand même. والله حمقتني هاد البلاصة والله القسم. عرفتي شحال من la piscine كاين هنا؟ بزاف. شو هاد البلاصة شحال غزاله، شوف شحال غزاله هاد البلاصه. شوف شوف شي حاجة ولا في الخيال. والله انا صراحة ما يتحبش دايرة بحال هكا واعره. شوفوا سبحان الله الماء نقي نقي نقي. Okay على البحر. شوفوا جلسه هنا، يا سلام ولا في الاحلام. المهم هذه القهوة اللي كتطلع على البحر. دابا السيد كيتسنانا، ما سخيتش في هاد البلاصة زوينة بزاف. سخفتنا الشمس، عرفتي راه سخون الحال. غنساليو نضربو دورو، غادي نرجع هنايا نتبحر ان شاء الله. السي راه صافي صدعتكم بزاف، قول لي بزاف، تنعاودها وتنقولها ونعاودها، ولكن شي حاجة راه واو والله قسم. جميرة. جميرة. هادشي قصر كيطلع للبحر. It's not allowed. Just for الحوش ديالو خاص. كلشي. That one for the tennis court. Tennis court. آه، تينيس. اه، شوف القصر. اه، شوف القصر كيفاش داير، شي روعه روعه. ناخذ فوتو هنا ونكملو. المهم فيها الحديد الواو. هذا قالنا سميتو، هذا راه اوتيل القصر. شوف شوف الطوموبيلات كيدوخوا كيدوخوا، عرف الله شحال الليله، زعما شنو نقول لكم، لا حول. القصر اللي شفناه هذا الجهة الاخرى ديالو. It's beautiful. This for the kids club. What's kids club? Kids club, club. قالنا لو بغيتو تضربوا دوره هنايا في ال bateau باش يضرب بينا دوره هنا، يعني وين كيخاص واحد ساعتين وحده اخرى. ده القصر هنا. هذا هو القصر. من انا وجه. ندور لكم القصر. كان بغى يضرب بينا دوره هنا mais ما كاينش الوقت، عندي واحد ساعتين انا تقريبا، شحال بقات لينا؟ واحد ساعتين، خاصنا نمشيو للبرج خليفة باش نطلعوا فيه الفوق، c'est pour ça ما كاينش الوقت. المهم يلا يلا يلا، هاد الساعتين يلا ندخلوا فيها البرج العرب، عاد باش ندخلوا l'hôtel ديالنا، عاد نمشيو لبرج خليفه. السي راه واحد 10 ايام داغي غدوز تجري، déjà دابا دزنا نص في ال vacances، ما عرفتش كيفاش داز والله. الا بغينا نديرو شي حوايج مازال درنا في programme و je pense pas واش نلحقوا ليهم، الوقت تيدوز تيجري. يبغى يجي دبي خاصو اكثر من خاصك واحد 2 سيمانات. كيف؟ علاش؟ حيت حنا كنسهرو كنصبحو ناعسين، اللي خاصنا نوضو بكري باش نبروفيتيو، mais تنصبحو ناعسين نعاسه. برج العربي يعني هو اكثر من البرج خليفه، هذا 7 étoiles. مصيفين سبحان الله، ما عندهم الصيف العام كامل، ما فهمتش، كتصبش عندهم الشتا قليل. اي اي، حنا داخلين شهر 12، الناس مصيفين، c'est bizarre. هذا هو الباب اللي دخلنا منه. دابا ضربنا هذيك الدورة كاملة اللي هنا، دابا غادي نرجعوا باش ندخلوا l'hôtel. بالنسبة اللي ما عندوش réservation ما كيدخلش. حنا دابا رجعنا ليه، درنا tour. Want to go back here, sir? New Jumeirah, new hotel. Yeah. هذا مازال اوتيلات جداد، هذا مازال اوتيل جديد. What? Burj Al Arab. Burj Al Arab. Yeah, it's the new one. Photo. فعلا ما عنديش هنايا. For the star. Ah, okay, good. Swimming pool for the Yes. شوفوا معايا هاد البلاصه كي دايره، الجهه الاخرى ديال البرج. شوفوا الدجاج. آه. شدوا نشوفوا البرج من الجهه الاخرى. شوفوا ديك الديكور ديال البحر كيف جاي، الزاج في الماء، يا سلام. ودابا عاد ندخلو نشوفو كيفاش داير من الداخل. هادو كاينين بزاف هنايا، واعرين واعرين. Oh, it's nice. واعرين. دابا ديال الدخله ديال الاوتيل. Goodbye. Thank you very much, sir. Thank you. Yeah. بيبان. أوه. Wait, come. Attention, attention, baby. Les magasins. هذا وقيلا الالماس. Baby، اجي شي خد لي شوكولي. يا سلام. اي اي اي، هادشي زوين زوين. هنايا كيطلع على البحر. والله ما عرفت شنو هاد العجب هذا. C'est quoi ça? بلاصة كتطلع على البحر. هنا قبيله فين ضربنا دوره من هيها. Attends، راه فين ضربنا دوره من هيها جينا. دابا غادي يسريونا الناس اللي مكلفين هنايا، غيضرب بينا دوره هنايا في الاوتيل. Elevator is working? It's working? دابا غادي نطلع في هاد l'ascenseur نشوف. قال كله ذهب. هذا طالعين على فوق. هل ما عرفت كيفاش نقول لي. ما طينا. اه. مصعد ذهب يعني. مطلي ذهب. نتكلم عليه. قالك l'ascenseur فيه ذهب. لازم نشتري هيك. غادي نشوفوا دابا طلع l'ascenseur، بسم الله. او l'ascenseur كيطلع للبحر، داكشي magnifique. دابا ما عرفتش فين يديرو طلعوا. restaurant. Restaurant. اوه، كي داير بان لي الضوء. هذه من هناك تشوفهم، هذا ال World Island. نعم. جزر العالم. جزر العالم هنا. بالضبط هاي. جزر العالم. بالضبط. ماشي بان لي بحال شكل مالديف هنايا. اسي والله دار لي الدوخه، انا باش شاده هنايا. هي عندها بيع. وصلنا. ان شاء الله، شكرا. تمام، فهذا على اليمين مطعم الذهب، هو French cuisine، الشيف عندنا من ايطاليا. الشيف من ايطاليا. إيه. شفنا les restaurants. عنده Michelin star. ما شاء الله. شوفوا شوفوا معايا restaurant كيفاش داير. ان شاء الله. كيتعشاو هنايا. شوفوا اوتيل كيفاش داير، شوفوا شوفوا جزيرة النخلة. شوفوا شوفوا الاسكيتل. ولا احبائي، هذه ال restaurant اللي كاينه برج العرب، كاينه الفوق. شوف الاطلاله كي دايره، بيت كنين واعر بزاف. المهم هذا ال restaurant هذا اللي الفوق هي اللي كيتعشاو فيها. بالنسبه للغدا je pense لتحت. شوفوا كتاكلوا en face معكم. المهم هانتوما ضاربين معنا دوره، هذا هو برج العرب. واعر بزاف بزاف والله. مازال ما طلعتش لبرج الخليفه، دابا طلعنا برج العرب، ولكن واو واو. انا نوريكم الجهه الاخرى كيفاش داير. شوف هنا فين كنا ضربنا دوره. آي آي. شوفوا الجليسه كي دايره. ما بقيتش قادره نهضر، الاشارات. ثاني غيدوخني. راه كينزل l'ascenseur. نشوف. Ouais. اللي على الباب قال لك هادشي مطلب الذهب. اي يا سيدي، هادشي مطلب الذهب. هنا les magasins، السوايع هنايا كيداروا بالملايين. المهم كاين لاش ندخلها نضيع الوقت. يلا نسهرو. يا هلا يا هلا يا هلا، حياكم الله حتى تشوفوا هذا l'hôtel، هذا الفندق روعة روعة بيكم. الله يحفظكم. الله يحفظكم، شكرا جزيلا والله. بشكركم، شكرا. Voilà، سراونا شويه، طلعونا احسن فندق هو اللي فوق، يعني ما كيطلعوش ليه الناس غير اللي déjà اللي يعني كينعسوا هنا في l'hôtel. رغبوا بينا دوره، داروا معنا زوين، طلعونا تما. اي اي، المهم هذا هو l'hôtel. وبالنسبة les chambres نوريه لكم. انا باش دخلت هنا ما عرفتش فين هما les chambres، حتى قالوا لي فين هما. دابا هادوك هما les chambres، شفتوا؟ هادو كاملين les chambres كيطلعوا هاد الجهه، كيطلعوا على البحر. منين كما طلعنا في l'ascenseur شفتوا les chambres كيفاش دايرين. انا قلت لهم هادو حتى les chambres ما بانوش ليا، عاد قال لي لا راه هما هادو. عجبك baby؟ تحطوا البوفيه. ها الإطلالة عاوتاني من الواجهة ملي كندخلو. جلسة زوينة هنايا، mais خسارة ديك البلاصة عامرة déjà مريزيرفين. عرفتي عجبني الديكور ديال القهوة، قلت ما بغيتش نخسر الديكور ديالها، mais ماشي مشكل نخسروه، ندير فيها السيك نغطيو هاد الوجه. اي اي، هاد المنقه تكون ديال التابتة هنا. المهم جلسه هنا زوينه. Voilà، هذا هو برج العرب. كما ضربت معكم دوره، شفناه، شفنا لتحت، شفنا ال tour ديالو، طلعنا الفوق. صراحة شي حاجة زوينة بزاف. المهم جلسنا هنا شويه، دابا لقيتونا غادي نمشيو. المهم هذا هو الفيديو ديال برج العرب، مازال فيديو اخر ديال برج خليفة نطلعوا ليه ان شاء الله الفوق. يلا يلا نمشيو l'hôtel ونقضيو شي اغراض اخرين، عاد نمشيو لبرج اخر. المهم خليكم مع الفيديو الجاي برج خليفه. خليو ليا les commentaires، les j'aime، ما تنساوش. يلا.